السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. طبعا الصيف دخل يا جماعة والدنيا بقت حر. الجو ده مش محتاج غير حاجة من الاتنين، يا تشيز كيك يا ايس كريم. وصفتي النهاردة هنعمل مع بعض تشيز كيك الاوريو بطريقة سهلة جدا وبسيطة. الوصفة دي وكل الوصفات هتلاقوها على قناتي على اليوتيوب باسم وصفات سحورة، وعلى صفحتي على الفيسبوك والانستجرام بنفس الاسم. يلا بينا بقى نروح بسرعة نشوف المقادير ونشوف طريقة تحضير احلى تشيز كيك اوريو. اول حاجه عندي دول كميه من البسكوت بتاع الاوريو. انا استخدمت 6 وحدات من دي. الكيس الواحد فيه 6. بمسك البسكوته كده وافتحها 2، وبشيل الكريمه اللي في البسكوته دي بحطها في جنب. تمام، بعمل كده في كل ال6 علب. وبعد كده بقى هروح علشان اطحن البسكوت ده. دلوقتي انا طحنت البسكوت وعندي هنا ربع كوبايه من الزبده السايحه. هحط كده حوالي 3 معالق او 4 معالق كبار، وهضرب البسكوت تاني او هقلبه بالمعلقه لحد ما ينعم خالص ويبقى عامل زي الرمله المبلوله بالشكل ده. انا جبت هنا صينيه التشيز كيك وحطيت فيها ورقه زبده. الصينيه دي مقاس 25. تمام. بنزل بقى بكل كمية البسكوت اللي انا طحنته. انا حطيت ورقة الزبدة في الصينية علشان ما تجرحش الصينية واحنا بنقطع التشيز كيك. طبعا يعني احنا بنقطع بقى واحنا مستعجلين، يعني ما فيش صبر على التشيز كيك بعد ما بتخلص. دلوقتي بقى هبتدي اكبس البسكوت كويس في الصينية بالشكل ده. بالايدي بقى بالسباتيولا باي حاجة، المهم يكبس ويبقى بالشكل التحفة ده. بعد كده هدخله الفريزر يقعد نص ساعة، وهنروح نعمل الكريم تشيز او كريمة التشيز. عندي هنا كوباية من الكريم شانتيه، كوباية من المية المتلجة وفيها قطع من التلج بالشكل ده، نص كوباية من الجبنة الكريمي اي نوع جبنة كريمي، وتلت كوباية من السكر، وكمان الكريمة اللي احنا طلعناها من البسكوت بتاع الاوريو. كمان هحتاج باكو من بسكوت الاوريو علشان اكسره على الكريمه لو انت حابه يبقى في الكريمه بتاعت التشيز نفسها قطع من الاوريو. لو مش حابه عادي مفيش مشكله. دلوقتي بقى هنزل بنص كميه الميه واضرب كويس قوي الكريم شانتيه مع السكر مع الميه لحد ما حجمه يتضاعف، وضربه مستمر. ويفضل ان الميه تكون متلجه، او لو هتعمليه بلبن برضو اللبن يكون متلج، لان الجو حار ومحتاج برودة عالية عشان الكريمة تربط وتبقى بالشكل ده وحجمها يتضاعف. بعد كده بقى هبتدي انزل بالكريمة بتاعت الاوريو وكريم والجبنة الكريمي، وهقلب بقى كل الكلام ده مع بعضه. كمان البسكوت اللي انا قلت لكم عليه ده، باكل بسكوت هطحنه وهقلبه في الاخر. هضرب بقى كل الخليط ده لحد ما يمتزج تماما مع بعضه. عايزه اقول لكم الناس اللي بتعمل مشاريع بتاعه الحلويات ومحتاجه تعمل تشيز كيك في الفتره اللي احنا فيها في الحر العالي ده، يفضل ان هي تضيف على التشيز كيك معلقه من الجيلاتين الدايب. تمام، وتصفيه كويس عشان ما يعملش اي كتل في كريمه التشيز. بعد كده بحط القطع بتاعه الاوريو بكسرها كده كبير صغير على حسب ما انت عايزه، وبقلبها كويس قوي في الكريمه. خلاص. بعد كده بقى بجيب البسكوت من الفريزر وبنزل عليه كمية الكريمة. تمام، بنزل كل الكمية وهبتدي بقى افردها على سطح البسكوت بطريقة منظمة، وشكلها يكون مرتب شوية. هنشوف مع بعض كل الخطوات بالتفصيل. انا هنزل كل كمية الكريمة وهبتدي بقى افرد بسباتيولا، افرد بظهر معلقه. لو عندك السكريبر بتاع الحلويات ممكن تفردي بيه. تمام، شايفين انا بلف، يعني انا مثبته ايدي اللي فيها الاسباتيولا وبلف الصينيه. بتتفرد خالص وبتبقى متساويه جدا زي ما انتم شايفين. تمام، يعني انا هوريكم تاني اهو. شايفين انا بثبت الاسباتيولا وبلف بس الصينيه، بتديني سطح متساوي وشكل يعني متناسق جدا اهو. بعد كده هعمل ايه؟ هعمل خطوه مهمه جدا، وهي ان هغلف الصينيه بتاعت التشيز كيك من فوق، وهدخلها الفريزر تقعد على الاقل 4 ساعات. اقل حاجه لو انت مستعجله عليها. لو انت مش مستعجله عليها يفضل تسيبيها لتاني يوم، وده احلى علشان الكريمه تتماسك والاطعمه تمتزج وتاخد من بعضها كويس. تمام. بعد كده بقى ده شكلها اهو بعد ما طلعت من الفريزر. اول حاجه هشيل البلاستيك راب، والبلاستيك راب ده فايدته ان هو بيحافظ لي على الكريمه وبيحافظ على الصينيه ما يدخلهاش ميه وما تلقطش روايح من الفريزر. بعد كده هسلك
الصينيه كده كويس بسكينه، وهشيل بقى الغطا بتاع الصينيه، وكمان هسوي الاطراف كويس. تمام. انا جبت هنا الباكو بسكوت وكسرته كده بالشكل ده وفتفته كده، وهحطه على وش التشيز، وكمان هعمل اي شكل عشوائي كده بالكريم شانتيه كنوع من التزيين. تمام. والشكل ده هحط بقى على كل واحدة وردية من على كل وردية واحدة من البسكوت الاوريو. شايفين شكلها عاملة ازاي؟ بجد تجنن قوي. احلى حاجة بقى في الصيف مع الجو الحر ده تعملي تشيز كيك اوريو، وتكون بقى طالعه متلجه كده، و يعني قطعه واحده كده كفايه هتنسيك الحر اللي احنا فيه. شايفين بقى شكلها تجنن. انا حطيت كده على كل ورديه نص من بسكوت الاوريو. كان شكلها حلو جدا وطعمها تحفه قوي. طعم الكاكاو بقى مع طعم الجبنه كريمي مع طعم التشيز نفسه، بجد يجنن. لازم تجربوا الوصفه دي، وخصوصا في الصيف. والناس اللي بتحب الاوريو، بتحب بسكوت الاوريو، هيعشقوا الوصفه دي بجد. شايفين بقى لما بنقطعها بتطلع القطعه متساويه، وبيطلع شكلها مرتب جدا. هتشوفوا دلوقتي كمان طبقة البسكوت متناسبة مع طبقة التشيز، ومش عالية قوي، وشكلها حلو. علشان بقى الناس بتاعة الدايت اللي بتزعل وتقول نعرفش ناكل حاجات من دي، عايزه اقول لكم ان التشيز كيك اوريو بيتباع غالي جدا في المحلات. انتوا ممكن تعمليه في البيت وتوفري كل الفلوس دي. شايفين شكله بقى عامل ازاي؟ يجنن. اتمنى الوصفه دي تكون عجبتكم. لو حبيت الفيديو بتاعي وحبيتي وصفتي، اتمنى تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناه، كمان فعلوا خاصيه الجرس علشان يوصل لكم اشعار اول ما انزل فيديو جديد. تابعوني بقى على صفحاتي على مواقع التواصل الاجتماعي، الفيسبوك واليوتيوب والانستجرام باسم وصفات سحوره. اشوفكم بقى في فيديو جديد بامر الله. اي حد عنده سؤال، استفسار، تعليق، اكتبوه في الكومنتات وانا ارد عليكم. ما تنسوش تبعتولي التطبيقات بتاعتكم على صفحتنا على الفيسبوك. شايفين شكلها تجنن بجد. اسيبكم بقى تتفرجوا عليها واقول لكم سلام عليكم ورحمة الله.